واحد المشكل كيطيح فيه اي واحد. كانت شي بنات عاودت لي واحد السيدة كانت مزوجه بالسيد، بغات تمشي تخدم عليه، تفسد وتجيب تعطيه. وكاين شي عيالات الله ياخذ فيهم الحق، وكاين شي رجال الله ياخذ فيهم الحق. كاين وحده اللي كتخون راجلها، مرات الراجل تكون مزوجه بالراجل كتفسد عليه، تطلق تتزوج بها واحد اخر. هذا هو المشكل، هذا هو المشكل اللي في الناس. نساء تتخون راجلها علاش؟ على الخاوي، على وديت العاقه. داك الراجل ما عجبكش طلقيه، الله يعاون. ماشي انت تتخونيه تيحصلك، طلقيه ديك الساعة صيفطيه في حالاته. كما دارت واحد السيده عاودت ليا، هي كانت مزوجه بواحد السيد ودات معاه، ما تيبغيش يخدم، بغا هي تخدم وناعس وهي تمشي تخرج تضرب تماره. ديوتيين هادوك. وكاين اللي كيصيفط اختو تجيب ليه، تا هما راه ديوتيين. الله يقتلنا مع الرجال، الله يقتلنا مع الرجال، ونبقاو ديما رجال، ما نبقاوش شمايت، نكونوا رجال. خوتي الله يرحمكم والدين، طلعوا لنا هذا الفيديو هذا، بغيت توصل هذوك الناس اللي تيخونوا، اللي كتخون مراتها، اللي كتخون راجلها، والراجل كيخون مرته. السلام عليكم. راجلها تينعس مع وحدين اخرين في الزنقة، وهي مسكينه راه كيقول لك انا بغيت نبدل المراة. تحياتي لكم اخوتي.